معقول هيك يصير فينا؟ نحن هيك أقسمنا؟ نسيت شو حلفنا مع بعض؟ طيب ليش تركتنا وهربت؟ معقول معلم هالحكي؟ قلي كيف بدي اتركك وروح؟ طول ما انت عم تتنفس انا عم اتنفس. انت كنت عم تتنفس من شاني يا بيباتي. لو انا يلي متت كنت بعرف انه انت يلي رح تستلم مكاني. انا واثق فيك كتير يا معلم. مالك زعلان على سلوى؟ عنا هون ما عاد في زعل. شو يعني ما ضميرك لما وقف قلبك؟ ليش شو بيطلع بإيدي؟ بس يجي أجل الواحد شو عاد ممكن يطلع بإيده؟ هذا يلي صار معنا، هذا يلي صار. انت خذلتني مرة واحدة بهالعمر، هي انك تركتني ورحت، بس انا مسامحك، انا مسامحك، مسامحك بكل حقوقي يا ميماتي. كل نفس بتنفسه رح اتنفسه كرمالك. صدقني رح اخذ لك بتارك، وعد اني اخذ لك بتارك.